صنع الله إبراهيم. تنساب التشبيهات من حبره صورا، تزداد الكلمات تشابكا لتندفع خارج سجن كبير قديم، تكسر بذلك السلسلة من تفاصيل عادات تبرر للقهر والظلم. لا يرى في الحرية إلا الإبداع المطلق. قد لا تعنيه تفاصيل خيبات الزعماء والقادة الذين يعتبرهم قادة وهميون، لكنه يهتم بتفاصيل نبض الحياة والشوارع والحواري، تفاصيل الفلاحين البسطاء وأحلامهم والعمال وأشواقهم. يزعجه الحوت الجشع إن كان بشريا. ابن بلد، فنان وراسم كلمات، سياسي على غير المعهود، فارس من زمن مفقود لم تغره سياسات الانفتاح والسوق في الانخراط فيها، ولا قبل جوائز المهزومين. أحب حروف اللغة العربية وبلادها. صنع الله إبراهيم ولد ذات يوم مختلف باسم مختلف ليكون رجلا وأديبا مختلفا.